اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. في الفيديو تاع اليوم رايحين تروحوا معايا العرضة في دار خويا. اول حاجة رايحين تشوفوا واش رايحة نلبس. لبست هذا الثوب الفلسطيني، عنده مده وهو عندي، يعني عندي مده من اللي شريته، وبصراحة نحبه بزاف. كي تكون عندي عرضه قاعدة، عده مناسبات يعني لبسته يكون حاجة مسطوره. انا فقط نلبسه كيما هكذا، نزيد فوقه غير الخمار، عندي خمار شرعي طويل نلبسه، يعني نلبس معاه يعني نلبس مع الثوب هذا الخمار فقط. هذوك les accessoires اللي كنت درتهم. وجانا خويا ودانا هنا. حبيت نوري لكم الطريق وحنايا رايحين. وهنايا لحقنا ولقيناها موجدت لنا كما راكم تشوفوا السني تاع القهوة. حطت لنا القهوة. انا نشرب غير القهوة، ما نشربش الحليب، فحط سربيت لروحي القهوة. كنا ما شربناهاش في الدار، احنا القهوة تاعنا نشربوها بعد الغداء، ومادام كنا معروضين ما حبيناش نشربوها في الدار، يعني حتى نروحو نشربوها لهنايا في دار خويا. شربنا القهوة تاعنا، ومن بعد يعني بصراحة هي راهي موجده العشاء، موجده كل حاجة، موجده سلايط، كلش راهي موجداته، فقط اللحم اللي رايحين نشويوه ما كانتش، يعني ما دارتوش، بغات حنا ولا بالاحرى بغاتني انا نديرو، لاني واحد النهار كنا نهضروا وقلت لهم باللي ساخفه على اللحم، يعني اللحم مشوي، ولت قررت انها تعرضنا ودير لنا اللحم المشوي وانا اللي نشويه. لهنا كما راكم تشوفوا شعلت الفحم نتاعي وقعدت ندير حتى يعني يشعل لي مليح. ومن بعد بديت اول حاجة بديت باللحم الاحمر، ومن بعد درنا الدجاج. يعني اول حاجة خاطرش اللحم الاحمر هو اللي يطول في الطياب نتاعو، بدينا فيه كما راكم تشوفوا. لهنايا كنا مازلت راني نشعل فيها حتى تشعل باش نحط اللحم. لهنا حطيت اللحم، وبصراحة كانوا نسا خاوتي كنا يعني كامل قاعدين نقصروا. ماما برك كانت لهنايا في الصاله، لانه ماما كانت صايمه، فطرت غير بالماء، ماما تفطر غير بالماء وتصلي، ومن بعد تسنى حتى نتعشاو كامل مع بعضنا. لهنا كما راكم تشوفوا قاعدة نطيب في اللحم، وهما كانوا معايا، يعني كنا قاعدين نقصروا. لهنا رانا في الحوش، يعني ما قعدناش في الدار، خرجنا للحوش وقاعدين نطيبوا في اللحم وقاعدين نقصروا. معنا الاولاد كانوا يلعبوا، يحبوا الاولاد الجو، يحبوا انهم يلعبوا في الحوش، خصوصا كي تكون هكذا عندهم لوسع، دايرين الاولاد دايرين بينا يلعبوا. كما قلت لكم حنا قاعدين نطيبوا ونهضروا، ما خلينا حتى حاجة ما هضرناش فيها بصراحة، كلش هضرنا فيه، كلش حكينا فيه، وبالضحك والتمسخير وفاتت الحمد لله. لهنا كما راكم تشوفوا قاعدة نطيب في اللحم تاع الدجاج، ومن بعد ما كملناه رايحين تشوفوا الميده تاعنا كيفاش كانت. لهنا هذايا اللحم اللي طيبناه، كانت وجدت لنا البرغل، اول مرة كانت ديرو دارته على جالتنا. هذه السلايط زينتهم جات ما شاء الله حقيقة. وما ننساش ايضا la soupe اللي كانت بنينه بزاف، لانه دارتها اختها الصغيرة، يعني اخت مرت خويا الصغيرة دارتها، لانها كي عرفت بلي حنا رانا جايين على بالها بلي حنا نحبوا la soupe، يعني ناكلوا la soupe، ولت دارتها لنا لانه حنا ذقناها عندها ما قبل، وفاتت بصراحة ما شاء الله. يعني la soupe جات ما شاء الله، والعشاء كامل فات ما شاء الله. ولهنايا درت لنا السهريه، مرت خويا معروفة ومشهوره بالفوشار، ديرو رائع، يعني حتى كون نديرو في الدار ما يجيش كيما تاعها هي. استمتعنا. ولهنايا كيما راكم تشوفوا جينا مروحين، وهذه طريق المرواح. ما بقى لي نقول لكم غير ان شاء الله يعجبكم الفيديو هذا اللي كان خفيف ظريف، وقولوا لي واش رايكم في العشاء، وما تنسونيش بال j'aime. الى اللقاء.